السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كديروا مع الصحه؟ هانيين؟ هذا فيديو خاص الناس وجده. كنقول لكم شكرا بزاف على الترحاب ديالكم، شكرا على الزيارة ديالكم لعندي. كنقول لكم شكرا بزاف، دائما كتبقى وجده top البنات. بصراحة عندك بصراحة وجده، بني ملال، اكادير، الناس ديالها ما نقولش الترحاب اللي كيرحبوا بيا وكيشجعوني بزاف. كنقول لكم شكرا بزاف، ومازال عندنا جليلبات الحمد لله. تقدات واش وصلتني الكوليه امبارح، عاوتاني باقي جليلبات البنات، باقي خدمة نقيه، باقي ال top ديال ال top البنات، كيف كيقولوا الكركاع صحاباتي. شوفوا الخدمة كي دايره. مازال زورونا البنات، مازال باقي لينا اليوم ان شاء الله وغدا ان شاء الله باذن الله. شوفوا هذه البنات، فنه فنه، مطروزه باليد وديرها غير 1000 درهم مع صحاباتي، وكلها واقفة باليد. هذه حتى هي دايرة 1000 درهم بالمسلول ومخدومه باليد البنات. هذه دايرة 800 درهم وكلها باليد. شوفوا البنات، الورده راكم عارفين دايرة 1200 درهم. هذه دايرة 1000 درهم مع طلبتوا لي قلتي مع الاثمنه. ها انت صحاباتي، ابره الشرقية مصولدياها، ابره الشرقية البنات. شوفوا المردوخ، المردوخ البنات، رشمه جديدة في المردوخ. شوفوا اصحاباتي، خدمة الحمد لله كاينه غزاله ونقيه. باقي عندنا قفيطات، باقي جليبات deux pièces، هاد ثلاثة تقريبا باقي عندي اربعة اللي بقاو ليا. ها انتم البنات، les tailles كتختلف. شوفوا هادي، مازال هنايا هاد الموديل اللي انا لابسه البنات، شفتوه؟ موديل غزال وخفيف. هذا رومي وصيفي، جديد، رومية صيفيه، كتلبس مع البالغينه، مع الصنيديله، مع قرقابه، كديري لها بحال هكا كتجيك زوينه. طلقتيها لكم ديالها كيجيك زوين. كلها وقفتها بالبرشمان، برشمان على شعره. كاين فيها هذا اللون حتى هو ياك، كاين فيها هذا اللون. الثمن ديالها كلها بالثوب بالخياطه ب 700 درهم وباليد البنات. هادو مازال اللي بقاو لي هادو هنا، مازال كاينه شي حاجة عندي في المحل، تواصلوا مع فاطمه، حتى هي راه مازال عندها. هادو اللي بقاو لي هنايا تبارك الله، جبت 40 جلابه وهذا الشيء اللي بقى لي ما شاء الله. الله يسخر والله ينفع يا ربي، الحمد لله. شوفوا هذه، شوفوا هذا التونسي ما شاء الله. شوفوا شوفوا الخديمه البنات، شوفوا الخديمه، شوفوا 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 الخديمه. شوفوا هذه ب 700 درهم البنات، زواق المعلم ومغلفه بالكمام، تقدري ديري لها بحال هكا شفتيها، وتقدري تلقيها تلبسيها هكا. ها انت صحيبتي، الورده الورده البنات. شوفوا هذه، شوفوا البنات، هذه راه كيقولوا لها المفره البنات. شوفوا الخدمة ديالها، هذا موديل جديد عندي، يلا تخدمت فيه جوج بياسات اللي تخدموا في هذا الموديل، موديل جديد غنحطوه هنا. هو الاول عندي المردوخ بالماكينه دايرة 500 درهم. كاين عندي جليلبات شي 3 ولا 4 ب 500 درهم البنات، ومرحبا بكم. كاين عندنا les châles حتى هما دايرين 130 درهم اختي، هذاك 130 درهم. شيلان زوينين راكم عارفين هما البنات كبار، وكاينين فولارات حتى هما البنات كبار، فولارات ها هما، فولار كبير فيه مترونس على مترونس اصحاباتي. ومرحبا بالناس وجده، مرحبا بكم.